واحد خونا قال لي: سفيان، علاش ما كتبداش الخدمة بكري؟ اخويا اش بغيتي؟ كنخرج مع 8:30، مع 9 من الدار، هذيك مالها ماشي بكري؟ ولا قول لي انت بغيتي نبقى نفيق مع 6 ديال الصباح. انا اصلا علاش انا خدام لراسي؟ وعلاش انا داير شركة اللي دراسي وخدم فوق ما بغيت، نفيق فوق ما بغيت، نسافر فوق ما بغيت، غير هادشي. علاش الانسان تيبغي يكون ديال راسو؟ غير باش يبقى يفيق فوق ما بغا. صافي ال client فوق ما اي client تهضر معايا تنبقى نعطيه ديك ال window ديال ساعه، ساعة ونص. تنقول له يعني ال système déjà، ولا فاش كنصيفطو ميساجات ولا كنسكاجليو ديما تنقول له: شوف، غادي نكون عندك في الدار ما بين 9:30 و 10:30. صافي، انت فاش كتكون غادي لعندو كيتبان لك شحال الوقت، كتصيفط له message كتقول له شحال غنكون عندك. كنفيق انا مع 8. اصلا حنايا الخدمة ديالنا ديما كندوزو ل Home Depot هو الاول الصباح باش كناخذوا السلعة وناخذوا بزاف ديال الحوايج les matériels. ف هي هذيك تتهز السلعة داكشي مع 10 كتكون عنده في الدار. نبدا مع 8 6 الصباح؟ No.